السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكن اخواتي؟ شو اخباركن؟ معاكن بحر بدور هاوي عزف اورج. اليوم جبت لكم طريقة لحل مشكلة إضافة ال seed بالتحديث ل2024. صار في كذا جوال ما عم يشتغل، ما عم بيضيف عنده seed، مع انه عاطي اذونات لجميع الملفات. شباب، اهم شي بس قبل ما تفوت على التطبيق، طفي انترنت، طفي النت اهم شي. بس فتنا مثل ما أنا حاطط هلا قدامكن على البيانو، نفوت على ال seed، على هاي الأيقونة، ننزل لآخر شي على هاي الكلمة تحميل أكثر، بتكبس عليها موافق. فهاندي هون بالزاوية كلمة تستورد، بالزاوية تحت على اليسار، تكبس عليها. وهون انتقلنا للملفات يا شباب، نكبس على حيلا ملف، هون بيشتغل معنا ال seed. اخواتي الشرح كتير سهل ما صعب. يعطيكم الف عافية، لا تنسونا بالدعم والاشتراك حبايب القلب.